تعبان، تعبان قوي يا حكمت. ألف سلام عليك من أي تعب يا غالي. كل الدنيا، كل الدنيا ضدي، أنا واقف لحالي. ما تقولش كده، أنا معاك وفداك وبقولها لك من قلبي. كان نفسي لما يتولد ولدي وفتح عينيه يلقى أبوه واقف قدامه. كان نفسي أربيه وسط فيكم، عاوزين نعيشوا زي الناس يا حكمة. ده مقدر ومكتوب يا سيدي. ما عارفش أعمل إيه. لازم أنا ألاقي حل. مش دياب اللي يبقى قليل حيلة. قليل الحيلة؟ هو أنت لما تتدست من الحكومة تبقى قليل الحيلة؟ طب ده جو، عشان اللي بيقع في يدهم بيبقى ضعيف. بعد شر عنيك. سمعت اللي انا سامعاه ده؟ هو في ودوده بس ما قدرش حدد الاصوات. لما تشوفي بعناكي هتعرفي انها بطاله. يا حكمت، يا حكمت افتحي، افتحي يا حكمت، افتحي يا حكمت. ايوه حاضر جايه. ها افتحي يا حكمت، افتحي. حاضر جايه. ها في ايه يا نجيب؟ مالك يا وليه بتخبطي عليا كده ليه زي المجانين؟ تني لما يركبك. انت عاوزاني اخبط عليكي كيف يا بنت الاصول؟ ما تخبطيش عليا واصل، انت مالك ومالي؟ مالي ومالك؟ انت عاوزاني اعرف ان في راجل في اوضتك واسكت كمان؟ اخلصي قطع لسانك. قطع لساني ماشي، وداني وهقطعها لك عشان ترتاحي. نجات قولي سمعتيه؟ بصراحه انتهي حكمك. أنا سمعت صوت ودودة بينك وبين حد جوا. واه حتى انت رجعت؟ ده اللي حصل ومستنظر جوابك. لا حول ولا قوة الا بالله، كيف اقابل راجل وانا على زلفة راجل يا ناس؟ ولدي نايم قدامكم. ها قولي انت يا ست حكمت. ده صوت الراديو في مسلسل اذاعي كنت متابعاه كل ليلة. بكفاياكي كدبات. خبرك ايه يا نجيبة؟ هملي حكمة في حالها. هو انت بالعافية عاوزاها تبقى خاينة؟ سمعت الوحدة نجات انطقي. بكفاياك يا عاد بقى يا نجيب، قالت لك انه الراجل وصدقتيها يا نجات؟ وما صدقنيش ليه؟ عمري قلت حاجة وما طلعتش صح؟ الدور والبقع اللي معجونة بمية الكد واخرة المتمة تتعني في شرفي. يا ابوي عليك يا نجيبة، انت كده طول عمرك هتشكي في خلقاتك. لكن لا، لحد بده وكفاية. قسما عظما يا نجيبة يا بنت علام، لو اتكلمتي عليا بالطريقة دي تاني لكنت خاقي بالنار. جت نصيبة تشيلك ما تحطك. يلا اطلع برا، اطلع. سيبيها في حالها عاد. هي حصلت تشكك في شرفها يا نجيبه؟ مش معقول كرهك لها يوصلك لكده، وبعدين ده موضوع يترفع رقاب. مش انا اللي سمعت بس. نجات قولي يا نجات. وقع عليك يا وكل ناسك، ما قالت لك بتسمع حكاوه في الراديو؟ حكاوه؟ ماشي، بكره نقعد على الحيطه ونسمع الزيطه. ما كفاياكي سمع يا نجيبه من ورا الحيطان. اتقي ربنا يا نجيبه وهمليها عاد. سيب ام منصور في حالها. ماشي ماشي يا حبيبتي، ماشي. بكره الحقيقه تبان يا حبيبتي.